المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. ومن ثم فأنا أوصي إن كان لي حق أن أوصي أن نقابل الجمهور بكل ترحاب، وألا نمارس دور الوصاية كما يقال. أنا أدرك إخوتي أخواتي أن الذين يقابلون الجمهور أحيانا يقابلون حالات صعبة جدا، سواء في نفس المراجع أو في احتياله أو في كذبه أو في إلى آخره. أبشر أبشر وأبشر، هذه ما شاء الله لا قوة إلا بالله كلمة سحرية، يعني تجعل هذا الشخص ربما يتبدل في سلوكه وتصرفاته. ليس معك أنت شخصيا، لكنك أعطيته دفعة قوية في أن تؤثر في هذا الأمر. أستغفر الله العظيم، جئت محتالا فقال لي أبشر، ولم يقولها لضعف في شخصيته، ولم يقلها ضعف في شخصيته، ولم يقلها يعني غفلا، وإنما هو من أولئك المتغافلين المتجاهلين المتغابين. ومهما تكن عند امرئ من خليقة وإن خالها تخفى على الناس تعلمي. كن يا عبد الله في هذا المقام ولا تكن في هذا المقام. كن متغافلا، كن متجاهلا في تعاملك مع الجمهور، بل كن متغابيا، ولا تحاول أن تنتقم من يستغفلك، ودعها. فليقل عنك إنك ضعيف الشخصية، يعني متردد، فأنت أدرى بنفسك. وهذه من مقابلة الجمهور في شتى المجالات وفي مقابلة الضعفاء.